تفرجوا تفرجوا لهذا خونا، هذا خونا هذا، شوفوا هذه التصويره هذه، راه دخل اليوم للمغرب واستقبلوا هذا المغربي هذا، راه مؤدي يخدم في التيك توك وراكم تعرفوه يمكن في التيك توك. المهم انا حطيت لكم الصفحة ديالو، تكلفوا بهذا المغربي هذا، وهذا خونا حتى هو في التيك توك تكلفوا به، وقال لك عندنا، واليوم داخل المغرب. يا مبدل الاحوال، اليوم علاش جيت للمغرب؟ ياك هذا الملعب كنت غتلعب فيه هو يقدر، علاش جيت له؟ علاش دخلت للمغرب؟ هذا تكلفوا به، الله يرحم لكم الوالد. هذه من جهه. هذا الانسان هذا انا مازال غدوه غادي نولي لهذا الموضوع وغندير عليه فيديو. هذا الانسان هذا سميتو ما نعرف شبيه محرز، ما على باليش، المهم في تيك توك ومنا عاود ولعبوا مع المغاربه، جاو ولا دروك جايبوا المغربي للدار، ندخلوا للدار. يعني ما فهمتش انا بغيت نفهم، انا راسي حبس. وجاي للمغرب وغادي يشوف المغرب وياكل من الماكلة ديال المغرب، علاش جاي؟ قلت له الملعب واش هذا هو؟ وحنا عندنا ملاعب عالمية ومنا والفهايميه كل نهار المغرب، ودروك جاي داي عند المغرب. انا بغيت ما نفهم في هذا البشر، ما فهمت حتى شي حاجه. واللي مستقبلهم مستقبل مؤثر مغربي، علاش؟ على حاجة التكباس. راه ما مشكل هذا، راه مشكل كبير. انت تشوف قناة النهار غادية للجبل، غادية لشي جبل، الخلا والخلاوات، وقالوا لها ما تصوريش تما في هذيك البلاصة في الرباط وكذا منه، راه كتبيني حاجة كبيرة. راه قالها معزوزي، هذاك الشيء اللي قاله معزوزي هذاك هو اللي وصلوه للقناه، اللي وصلوه لهذاك المراسل في المغرب. راه قال لك معزوزي ما خاصكش تبين المغرب وكذا منه. هادشي اللي نقوله لكم راه vrai، واللي استقبلها يستقبلها المغرب. انا ما فهمتش، انا الراس ديالي راه غادي يحبسوا لي، ما فهمتش. راه خاصنا نعاودوا نراجعوا شوية بزاف. الانسان خاصو انسان. انا شوف، انا نعطيكم بزاف الحوايج وراني، لانه علاش؟ لانه بنادم انا ما هذاك الانسان ما رضاش، انا ما الانسان ماشي منافق، ما هذاك الانسان عندي الوجه في الوجه. هاد الناس هادو نفضحهم direct، لانه عندي انا direct direct. انا ما نبغيش انسان منافق تهضر فيا وتجي عندي، ما نبغيش. هذا هو المشكل ديالي، هذا هو. انا دابا تربيت، انا هكذا تربيت، ما تربيتش على هذاك الشيء ديال لا لا معليش عادي صافي فات اللي فات. لا لا، هذيك فات اللي فات انا ما عنديش، انا direct direct. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ ها انتم تشوفوا بعينيكم، ما حطيت لكم الملاعب هنايا، السي برناوي اللي كان يهضر وسي اش الملاعب كي دايرين، تسعة ديال الملاعب من عينيك. المغرب شفتوا المغرب كيف وصلوا كاع، تفرجتوا كاع في الملاعب، شوفوا ملعب طنجه، ملعب الرباط، ملعب مولاي عبد الله، وشوفوا الملاعب الاخرين، مراكش، اكادير، شفتوا الدنيا كيفاش دايرة. كنتوا في الملاعب ما واجدين، مشيتوا نقزتوا لواحد اخرى حاجة اخرى. اليوم راكم منقزين للتحكيم، التحكيم جاي مع المغرب، اسيدي نديبوها صحة. هذا الشيء اللي كاين. انا الشيء اللي معصبني، راه خاص الانسان يشوف هاد الحوايج، ماشي انايا داير فيا هاد الحوايج وتعيط لي في التليفون وغادي نستقبلك. نقول هذا الانسان هو اش دار، ندير لهم الفيديو ديالو هذا راكم مدخلين، والله العظيم وتكون تجيني انا الملايير المليار مع هذاك التيك توك. شت الملايير لانه علاش ما ترضاش اصاحبي فيها؟ هذا هو، فيها النفس ما رضاش، مو تكون فيك النفس. هذا هو logique، هذا هو تولي البنان تولي دير كثار بهذا الشيء اللي درت عليه. لانه انا هاد المؤثرين هذو هما اللي خرجوا على كره القدم. نهار اللي دخلوا هاد المؤثرين كره القدم مشات لكرة القدم، والله الا طاحت ال zéro كره القدم. كره القدم مابقاش تمشى مع هاد المؤثرين، يا حسرة. المهم انا ال message ديالي وصلته. الانسان هذاك انتم شفتوا، ديروا الواجب مع ذاك المغربي اللي دخلوا ولا استقبل من الاخر، لانه انسان بحال هذاك اللي مستقبل هذاك الانسان من الاخر. اسمح لي اخويا، مع احتراماتي، مع احتراماتي، والله العظيم مع احتراماتي، بنادم ما نبغيش بنادم بحال هذا يدير عليا فيديوهات وغدوه يجي يضحك لي في وجهي. انا هذا هو اللي ما نبغيش. soit تكمل فيها هكاك نيشان، soit الله يعاونو يعاونك من ال départ، و soit ما دير والو من ال départ وكون هاني وروح لعبها والسلام عليكم. كلهم البلاد والماء قطار والشتاء قطار وملعب الناع وطاطات، وغدوه تجي تضحك له في وجهه وتمشي تاكل معاه الماكله. اسمحوا لي يا خوتي، انايا الرفد رايا البيض من بنادم هذو. والله ما من المغرب وصل لواحد ال niveau وتصيب انسان مازال في واحد ال niveau، خص هذاك يعاود الشخصية ديالو، لان المغرب وصل هاك، خصك انت توصل هاك، انت تطلع. المهم هادشي اللي كاين. السلام عليكم، تهلاو في راسكم، الى فيديو لاحق ان شاء الله.